مازال كي ديري مطلوع بالعجين وطريقه تقليديه صعيبه هذيك اللي تفوتي نص نهار وانت ديري فيه 3 خبزات مطلوع، اروحي نعطيك هذه الطريقه اللي تعطيك هذه النتيجه، يعني مطلوع احمر اسفنجي وبنين، يعني بطريقه سهله وبطريقه مبسطه جدا. عندي هنايا 2 كيسان تاع سميد، نحطوهم نزيدوا عليهم ملعقه كبيره خميره الخبز، 2 ملاعق من حليب البودره، ونصف ملعقه من السكر العادي. نضيفوا كأسين الى كأسين ونصف من الماء الدافئ. فوالا نغطيوها نخليوها ترتاح 4 ساعة. بعد ما ترتاح نزيدوا لها خميره الكيميائيه والملح ونلموها بالفرينه. ونزيدوا هنايا تاني فنجان تاع زيت، فنجال يعني فنجال تاع لاتاي هذوك الصغار. فوالا فوالا العجين لا والو. بعد ما نلموها نقسموها على 3 خبزات، يعني انا يخي شفتوا الحجم في اول فيديو. فوالا اللي تحب دير على 4 نورمال ونخلوهم يرتاحوا. انا هاد الاسفنجات عاونوني بزاف في المطلوع، يخليوه السما يطلع كي من فوق كي من تحت. كومونديتهم صافي لونطون، صافي عامين ولا اكثر وانا نستعمل فيهم. فوالا بعد ما خمروا الخبزات تاعنا نخليهم مده 20 دقيقه ولا، المهم انتي على حساب الكليمه. فوالا نحطوهم يطيبوا ونشطوهم بالاستعانه بالشاليمو، اللي ما عندهاش تستعمل طابونه عادي. فوالا النتيجه النهائيه. جيبي هاد المرقه وغمسي. الله الله، يا بون ابيتي.